يطلع خبر الان، الادارة تثق بتشافي، تشافي باقي ويتمدد مع برشلونه. بس اريد اسال الادارة سؤال، شنو اللي سواه تشافي بهذا الموسم حتى تثقون بتشافي؟ يعني اداء برشلونة من بداية الموسم لحد هاي اللحظة اداءه هزيل. دوري ابطال اوروبا مستوى هزيل وخسرنا مع اضعف الفرق شختار والفريق البلجيكي. الدوري الاسباني مستوى هزيل ونتعادل ويا رايو وريال مايوركا وهاي الفرق الضعيفة. كاس الملك مباراة الاخيرة بطلع الروح اللي فزنا. نهائي كاس السوبر بلعنا 4 من ريال مدريد. مستوى برشلونة متراجع، مستوى لاعبين برشلونة متراجع. شنو اللي قدمه وشنو اللي سواه تشافي بهذا الموسم حتى تثقون بتشافي؟ الى متى يا ادارة برشلونة؟ جماهير برشلونة اخذوها من عندي، اذا تشافي بقى على تدريب برشلونة تحلمون تشمون بطوله وديه مو بطوله رسمية. انتهى الكلام. لا تلمس مشاعرنا، ما عادت الكرة تؤتمن. قلبت الأيام كصفحات رغم ثقل العزاء، بحث عن خيط إضاءة. الغالبية تساءلت ماذا سترمم في حطام؟ الهادئ وحده من أجاب.